السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنحاولوا نخدموا فيه الماكرو ايكونومي. كما كتعرفوا الصباح انا عطيتكم فكره على البارتي تيوريك ديال هاد السيكسيون. حاولت نشرح لكم شي شويه في دي جوديو او في دي فيديو في الواتساب. غنحاول دابا انني نوريكم كيفاش غنخدم او كيفاش غنحدد لو ريفوني ديكيليبر في ايكونومي فيرمي او في الايكونومي اوفر. دونك اول حاجه ايكيليبر. دونك حنا قلنا ليكيليبر كاين عندي ايكيليبر كونطابل و ايكيليبر ايكونوميك. انا ما غنخدمش على ليكيليبر كونطابل حيت كما قلت لكم انا مازال غتشوفوا هذا ليكيليبر كونطابل في موديل خاص اللي هو الكونطابيليتي ناسيونال ان شاء الله في الاي 5. دابا غنخدم على ليكيليبر ايكونوميك. دونك ليكيليبر مرتبط باش واش ليكونومي فيرمي او لا ايكونومي شنو اوفر. دونك غنخدم انا دابا على ليكونومي ايكيليبر في ليكونومي شنو ايكونومي فيرمي. ايكونومي فيرمي في ليكونومي فيرمي شنو غيكون عندي؟ ما غيكونوش عندي شنو؟ ما غيكونوش عندي لي زيكسبورطاسيون وما غيكونوش عندي دي زامبورطاسيون. ما غيكونش عندي لي زيكسبورطاسيون وما غيكونوش عندي لي زامبورطاسيون. في هذه الحاله ليكيليبر كيكون بهذا الشكل بهذه ليكواسيون ايكغيك اللي هو الريفوني كيساوي الكونسوماسيون زائد لانفستيسمون زائد لي ديبونس بوبليك. دونك الريفوني خصو يكون كافي لاش الكونسوماسيون زائد لي زانفستيسمون زائد شنو زائد لي ديبونس بوبليك. Y كيما قلت لكم هو لو ريفوني سي كونسوماسيون اي l'investissement au G les dépenses publiques. Les dépenses publiques مصاريف العموميه. مزيان. وكما كتعرفوا حنايا من قبل شفنا في هذا الشابيتر في نفس الشابيتر شفنا لا فونكسيون دو كونسوماسيون شحال كتساوي وقلت لكم بان كونسوماسيون كتكتب بهذا الشكل سي اي دي زائد سي زيرو. فيها شنو؟ ان كونسوماسيون قلنا من قبل بان عندها علاقه بالريفوني. بحال تزاد الريفوني كتزاد الكونسوماسيون ولا نقص الريفوني شي حاجه عاديه غتنقص الكونسوماسيون. وهذه لا بروبورسيون شنو مارجينال ا كونسومي. وكتكون واخا يكون عندي الريفوني تيكال زيرو كتكون عندي واحد الكونسوماسيون اللي كتسمى كونسوماسيون انكومبريسيبل. هادشي شفناه من قبل. هادي كونسوماسيون شنو انكومبريسيبل. مزيان. دونك بنادم راه كيكونسومي واخا يكون عنده ريفوني ايتيغال زيرو. دونك تساوي لي كونسوماسيون سي اي دي زائد سي زيرو. و اي دي هو الريفوني ديسپونيبل. ريفوني ديسپونيبل. ريفوني ديسپونيبل. وهاد اي دي اشنو كيساوي؟ هاد الريفوني ديسپونيبل اشنو كيساوي؟ هو كيساوي اي والريفوني ناقص لي زامبو. دونك اي دي تيغال اي موان تي. و تي شنو هي؟ حنا الريفوني عرفناه. دونك تي هي اللي خصني نعرف. تي هي لي زامبو فورفيتير ولا نون فورفيتير على حسب ليكزيرسيس اللي غيكون عندك. دونك تي هما لي زامبو امبو. مزيان. وهاد تي كتعطى على شكل ايكواسيون تقدر تكون هي هادي تي ايكغيك زائد تي زيرو. تي ايكغيك زائد تي زيرو. دونك مع هادشي غنحاول انني نتبع ليكواسيون ديال ريفوني حتى نوصل لكيفاش كنخرجوا الريفوني ديكيليبر. نتمنى تكونوا شفتوا هادشي وكتبتوه باش نكملوا. وكنعوض الكونسوماسيون بلا فونكسيون ديالها اللي هي سي اي دي زائد سي زيرو. كنعوض كما قلت لكم كونسوماسيون شنو غتعطيني اي اللي هي سي اي دي زائد سي زيرو زائد اي زائد جي. وحنا عارفين بلي اي دي كتساوي شنو؟ عاد كتبتها شويه اي موان تي. مزيان. زائد سي زيرو زائد اي زائد جي. غنعوض هاد تي شنو غتعطيني؟ اي كتساوي سي اي ناقص تي اي ناقص تي زيرو. عندنا ناقص غتدخل كتكون الزائد غتدخل عليها الناقص غتولي ناقص تي زيرو زائد سي زيرو زائد اي زائد جي. من بعد غنشر هادشي غنحاول نرد اي لواحد الجهه ونخرج اي شحال غتساوي. مزيان. شنو غيعطيني؟ اي كيساوي سي اي ناقص سي تي اي ناقص سي تي زيرو زائد سي زيرو زائد اي زائد جي. اللي فيهم اي غنحاول نردهم لواحد الجهه. اي ناقص سي
إيكغيك زائد سي تي إيكغيك. هادي إلا رجعت لهنا غتولي بالناقص، هادي ترجع لهنا غتولي بالزائد، كتساوي ناقص سي تي زيرو زائد سي زيرو زائد إي زائد جي. دونك إيكغيك غنعمل بإيكغيك اشنو غتعطيني؟ عاملاش واحد ناقص سي زائد شنو؟ سي تي إيتيكال شنو؟ ناقص سي تي ناقص سي صغيرة سي تي زيرو زائد سي زيرو زائد إي زائد جي. دابا غنخرج إيكغيك شحال غيساوي؟ الروفوني ديكيليبر كيفاش غنحسبو؟ غنحسبو بهاد الطريقة، هو واحد على واحد ناقص سي زائد سي تي، وهذا هو الملتيبليكاتور ديال لي ديبونس بيبليك. من بعد إلا سولك إلا كان عندك شي سؤال فيه الملتيبليكاتور، هذا هو الملتيبليكاتور، نضربها فاش؟ نضربها في ناقص سي تي زيرو زائد سي زيرو زائد إي زائد جي. دونك هكا كنقدر نعرف نحسب أولا بلا ما نتعذب، نقدر نخدم غير بهاد ليكواسيون نيشان ونلقى الريفوني ديكيليبر. دونك الريفوني ديكيليبر غناخد سي صغيره غنعوضها ليا البروبورسيون مارجينال ا كونسومي، هاد تي صغيره هي لو طو دامبوزيسيون، باش نعوض بهاد لي كونستونط كاع المعطيات كيكونوا عندي في ليكزيرسيس. كيبقى عليا غير انني نعوض ونخدم ونلقى ان شاء الله الريفوني ديكيليبر شحال كيساوي. ولكن ما قلت لكم الا تطلب ليا الملتيبليكاتور دو ديبونس بيبليك، ملتيبليكاتور الا طلب ليا أنا يعطيه ملتيبليكاتور ديبونس بيبليك، راه هو شنو؟ هو كنرمزو ليه على حساب كل فاكولتي كيفاش كنرمزو ليه. كنرمزو ليه حنا بكا اللي هي واحد على واحد ناقص سي زائد سي تي. وكاين ملتيبليكاتور فيسكال، كاين ملتيبليكاتور فيسكال كنرمزو ليه بكا اف. هاد كا اف كتزاد فيه ناقص سي على واحد ناقص سي زائد سي تي. مزيان. هاد ليكواسيون تقدر تكون فيه واحد اف لي زيد اللي كنعطيو ليميناج على حساب ليكزيرسيس، يعني ماشي فهاد لي كونستونط ما كاينش مشكل. فهادو اللي ثابتين باينين سي زيرو اي و جي ما كاينش مشكل، اي حاجه تزاد غتزيدها. اللي كيدير لك مشكل هو شي حاجه فيها الريفوني، متفقين؟ اما الا كانت شي حاجه جديده في ليكواسيون اللي تكون مثلا كونستونط 80 40 60 ولا شي حاجه بحال هكا، راه كتكون ساهله في خدمتها. شنو كيبقى لك هنا؟ هو ان البروف شفنا حتى في البارتي تيوريك شرحنا هادشي، شرحنا شنو هو الفرق بين الريفوني ديكيليبر ماشي بالضروره هو اللي كيوصل لك البلان امبلوا. دونك هنا كنقلبوا على الريفوني دو بلان امبلوا، وقلنا الا كان الريفوني ديكيليبر صغر من الريفوني دو بلان امبلوا حنا في لا سيتوياسيون دو سوز امبلوا، الا كان العكس راه حنا في السيتوياسيون ديال سيغ امبلوا. دونك في كاع لي زيكزيرسيس غتلقى اغلبيه ماشي زعما ما عمرني شتي اكزيرسيس ديال سيغ امبلوا كتلقى ديما لا سيتوياسيون ديال سوز امبلوا، سيتوياسيون دو سوز امبلوا. وملي كنخدم على سيتوياسيون دو سوز امبلوا كنبغي نعرف شنو ليكار ديفلاسيونيست. انا عندي الريفوني ديكيليبر مثلا هو 4000 وانا باغي نوصل للبلان امبلوا الريفوني دو بلان امبلوا. دونك الريفوني دو بلان امبلوا مثلا هو 6000، دونك خاصني 2000. شنو خصني ندير؟ شنو هما الحلول اللي ممكن ندير؟ هنا كيكونوا بزاف ديال لي شوا، مثلا توغمونتي لي ديبونس بيبليك، دير لا ديمينيسيون لاش لي زامبو، يعني هاد الحوايج وكتخدم عليهم. يعني شحال مثلا يقدر يسولك شحال باش نوصلوا لذاك الريفوني دو بلان امبلوا، شحال خصني نزيد في لي ديبونس بيبليك، اولا باش نوصل لذاك الريفوني دو بلان امبلوا شحال نقص في لي زامبو. هادشي غنشوفوه ان شاء الله من بعد، غنشوفو دي زيكزيرسيس لان هادشي قواعد وغتشوفوا الخدمه ديالهم باذن الله في دي فيديو اخرين اللي غنخدموا فيهم لي زيكزيرسيس. دونك الا عطاك مثلا لا فارياسيون ديال الريفوني، لا فارياسيون شحال باش غيتزاد الريفوني كيساوي كا ملتيبليكاتور دو ديبونس بيبليك ضربه في لا فارياسيون ديال جي. هذه بسيطه، يعني الا قالوك شحال غنزيدو في لي ديبونس بيبليك غدير هكا، اولا تقدر تعوض داك الريفوني اللي عطاوك ديال بلان امبلوا بلاص ايكغيك وتعاود ترجع ليكواسيون ا زيرو. هذه فيها شويه الخدمه، وفي الاخر غتعرف الجي اللي خص تكون عندك، شحال خص تساوي الجي، شحال خص يساوي لي ديبونس بيبليك. وفي نفس البلان بالنسبه للتي او هاد ليكواسيون كتكون سهل من هادشي كامل. فارياسيون ديال ايكغيك كتساوي كا اف مضروبه في لا فارياسيون ديال اش ديال تي. دونك هنايا شحال غنقصوا لان غتكون عندي بالناقص، وكا اف اصلا راه فيه الناقص، الناقص مع الناقص غيولي زائد. دونك الا نقصوا لي زامبو راه كيتزاد شنو؟ راه كيتزاد الريفوني. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي فيه ان شاء الله غنشرح لكم دي زيكزيرسيس في هاد البارتي ديال ليكيليبر ماكرو ايكونوميك بالنسبه ليكونومي فيرمي، ومن بعد ان شاء الله غنديرو دي فيديو اخرين بالنسبه ليكونومي